السلام عليكم. تعالوا اليوم نحكي على هذا المنتج اللي يعتبر واحد من افضل المنتجات اللي نقدر نستخدمها حتى نتخلص من مشكلة التجاعيد حول منطقة العين والترهلات والانتفاخ والتقعر والهالات السوداء والخطوط الموجودة بالبشره، سواء كانت الخطوط بمنطقة الجبهة او الخطوط الموجودة بجميع انواع البشرة، اللي هو من شركة Beauty of Joseon الكورية، اللي يحتوي على الريتينال ومادة الجنسنج بنسبة 10% من جذور الجنسنج، اللي تعطي ترطيب للبشره وبنفس الوقت راح تقلل من الهالات او الخطوط او الانتفاخ اللي يكون حول العين، وبنفس الوقت راح نقلل من التجاعيد. يعني هذا المنتج نقدر نستخدمه حتى نتخلص من اربع اشياء مهمة تعاني من عندها البشره، اللي هي مشكلة الهالات السوداء، مشكلة الانتفاخ، مشكلة الخطوط، مشكلة ايضا التجاعيد اللي تصير بمنطقة الجبهة او التجاعيد والخطوط الضاحكه الموجودة بكل انواع البشرة. وهذا شكله، ولازم تاخذون الاصلي، هنا عليه ختم. سعر القطعة 28,000. طريقه الاستخدام مالته مرتين صباحا ومساء بعد تنظيف البشره، نخلي من السيروم نقطتين وتدليك بحركة دائريه. وان شاء الله يا رب الصحة وعافيه، وتحياتي لكم.